ليه بعض الأشخاص دايما مش واثقين في نفسهم؟ طب أحب أقول لكم حاجة في بداية الفيديو. أنت عارف إن الإنسان بيتولد وهو عنده ثقة بنفسه؟ لأن الثقة بالنفس بتعتمد على حاجات كتير. أنت واخد بالك؟ الثقة بالنفس بتعتمد على حاجات كتير. أول حاجة، الثقة بالنفس بتعتمد إن أنت عارف إن أنت ممكن تدخل الحاجة وتعديها. يعني احيانا بعض الناس بسبب تجاربهم السيئة بيبقى ما عندوش ثقة في نفسه في اي حاجة. يعني مثلا واحد قدم على وظيفة فترة طويلة او راح كذا مكان وما اتقبلش، بيبقى عنده عدم ثقة بنفسه. طب انتوا عارفين ان الطفل اما بيجي يتولد بيتولد بثقته بنفسه؟ لذلك انت ممكن تلاقي طفل صغير مثلا بيحط ايديه في فيشة الكهرباء، بيحط مثلا بيروح يواجه الاسود او بيواجه الحيوانات المفترسة، بيقابلهم مش شرط يجري منهم، هو بيواجههم عادي لان هو مش عارف انه ممكن يتسبب ده ليه في ضرر. لذلك هو ده هنضرب عليه مثل في الثقة بالنفس، لان هنا الثقة بالنفس جاية على الجهل، ان هو مش عارف ان اللي داخل عليه ده خطر. احيانا الموضوع ده بيجي نتيجة عكسية، ان واحد يكون اتعرض للخطر كذا مرة، فاحيانا بيبقى حاسس بعدم ثقة او خايف من كل حاجة. لذلك اما هم جم يعرفوا الثقة بالنفس، هم عرفوها بعكس معناها. بمعنى ان هم قالوا ان عدم الثقة بالنفس هو عدم الايمان بالله. يعني اول حاجة، انت ما بتكونش مؤمن بربنا، عشان كده ما تبقاش واثق ان ربنا لو كاتب لك اي حاجة فهو ده الخير ليك. انتوا عارفين ان اغلب قصص النجاح على مدار العصور كانت بسبب ان الواحد واثق في نفسه. يعني مثلا عندكم واحد زي صاحب شركات كنتاكي، هو فضل يعني يترفض فترة طويلة جدا في وظائف كتير، وحصلت له مشاكل وظروف عائلية كتير ممكن تدمر اي بني ادم، بس ما جاش نجح الا على الكبر. نفس الموضوع ستيف جوبز، نفس الموضوع الناس اللي اسسوا شركة اتش بي، ونفس الموضوع عن الراجل اللي اسس الاندرويد، هو نفسه كان مؤسسه وهو سنه كبير. الناس دي اتعرضت لضغوطات كتير جدا في حياتها وحاجات ممكن تحبط اي بني ادم، بس بالعكس هو جاب معاه نتيجة عكسية. هو آمن بقدراته وآمن ان كل ده بيحصل له لغرض وكمل. احيانا انت بتكون فضلالك تكة واحدة ان انت توصل، بس قبلها انت بيجيلك احساس باليأس ان انت مش هتوصل، مع ان انت ممكن الخطوة البسيطة اللي فضلالك دي لو ما يأستش هي دي اللي تكون سبب في نجاحك. لذلك احد اهم اسباب الثقة بالنفس هو الاستمرارية. يعني انت تفضل مستمر بتعمل حاجة، ممكن تكون اخطأت في الحاجة دي فانت بتحاول تطور نفسك في السكة دي، لكن بتفضل تستمر مادام انت ماشي حاجة بترضي ربنا وحاجة فيها صالح ليك ولمستقبلك. كمل فيها، بس ممكن الاسلوب او الطريقة اللي انت بتتبعها هي دي اللي بتكون بتسبب لك المشكلة، فانت بتحاول تحلها. يعني مثلا ما ينفعش تقول ان انا قدمت على وظيفة كذا مرة وما اتقبلتش فانا كده عمري ما هشتغل. ما ينفعش، ما كانش حد يشتغل، لان ما فيش حد مثلا بيشتغل من اول مرة، اللهم الا ناس نادرا جدا هي اللي بتتقبل. لذلك انت لو اهلت نفسك، عرفت الوظيفة دي مثلا محتاجة ايه، محتاجة لغات معينة، محتاجة مهارات معينة، انت ممكن تستثمر في نفسك. يعني مثلا انت ممكن تتعلم كل يوم لو حاجة بسيطة في ساعة، بدل ما تنزل تقعد على القهوة او تنزل مثلا تضيع كل يوم فرجة على ماتش او كده. مش بنقول ان انت ما تعملش الكلام ده، بس لازم تخصص وقت في اليوم ان انت تتعلم مهارة جديدة. المهارة دي هتفيدك في المستقبل. يعني انت مثلا لو استثمرت في نفسك النهاردة، ممكن بعد شهرين 3 4 تبقى افضل من واحد ضيع وقته كل يوم. بالعكس، ده هو كده ممكن تلاقيه بينزل يقعد بره مع شخصيات مثلا كلها سلبية، ناس كلها حصلت لها مشاكل في حياتها وبيقولوا ان الحياة ما تنفعش وان احنا مش عارفين ننجح. طب والناس اللي هي بتشتغل ونجحت في حياتها دي ازاي نجحت؟ يعني الناس كلها نجحت من اول مرة، ولا هو ده كان وليد ان هم عندهم ناس بتشجعهم او عندهم ثقة بالنفس وايمان بربنا؟ وعلى فكرة الاستثمار في النفس هو ده الاستثمار الحقيقي بدل استثمار المال. احيانا في ناس بتفضل ان هي تجمع المال على انها تستثمر في نفسها، وده غلط جدا، لان الاستثمار المال ممكن يروح، لكن استثمار النفس انت ممكن تجيب الفلوس لكن الفلوس مش هتجيبك. لذلك في بعض الناس بيقيموا بعض الاشخاص ان ده انا افضل منه لاني معايا فلوس اكتر منه. على فكرة هو الحقيقة في الاستثمار في النفس احيانا بيبقى شخص مثلا مستمر ان هو في القمة فترة طويلة، لكن بيجي واحد استثمر في نفسه ودرس المواضيع كلها ودرس كل
السوق ودرس كل المشاكل اللي ممكن تحصل، وحط لنفسه خطة زمنية وطور نفسه على حسب إمكانيات العصر ده، وده أدى في الآخر إن هو عدى الشخص ده. وعلى فكرة، هي عموما الحياة مش سباق، هو السباق الحقيقي إن أنت تعمل الخير وتفيد الناس. لكن لو جينا هنا اتكلمنا على الثقة بالنفس في الأمثلة اللي ذكرتها من شوية، فكل الناس دي كانت واثقة في نفسها. الراجل اللي هو آمن إن هو ممكن يوصل للقمة، فده واحد واثق في نفسه وإمكانياته، على الرغم إن كل اللي حواليه ممكن كانوا يكونوا بيحبطوه، أو هو شايف ناس كتير أفضل منه وأحسن منه. لكن هو بإيمانه بربنا وبثقته في نفسه وإن هو يقدر يوصل قدر ينجح. أنا لما جيت ضربت مثل الطفل، قصدي أقول لك إن الإنسان بيتولد وهو عنده ثقة بالنفس. أحيانا معرفتك بالأشياء بيفيدك إن هو بيبعد عنك أخطار، لكن لو أنت ماشي في طريق صالح، زي مثلا جيت ضربت مثل على طريق الخير زي الشغل، أو أحيانا في ناس حواليك بيحاولوا يحبطوك عشان تفضل دايما محلك سر. يعني ما ينفعش مثلا تلاقي ناس قاعدين مثلا طول اليوم مثلا على القهوة أو كده وهتلاقيهم ناجحين، استحالة طبعا. هما غالبا بيبقوا عايزينك زيهم. أحيانا أنت ممكن قدراتك وثقتك بنفسك تبقى أعلى منهم، لكن زي ما اتكلمنا في فيديوهات قبل كده هنا على القناة، قعدتك معاهم مع الشخصيات السلبية اللي كل همهم إن هم يسيبوا يلعنوا الظروف. طب ما الظروف الصعبة موجودة في أي عصر وفي أي زمان، على كده ما كانش حد بقى هيشتغل ولا هينجح في حياته. لذلك أول شيء لازم تهتم بيه زي ما قلت لكم هو تطوير الذات. لازم تطور نفسك. لو أنت طالب في كلية لازم تتعلم لغة جديدة، لازم تتعلم مهارة جديدة. يعني ما ينفعش مثلا الزمن دلوقتي كله معتمد على التسويق الإلكتروني والمواقع والمواقع السوشيال ميديا، ودلوقتي وتبقى عايز مثلا تفتح مكتبة جرايد. ما ينفعش برضو، لان الزمن دلوقتي ما مثلا ما حدش بقى يقرا جرايد زي تصفح المواقع الالكترونيه. فانت لما تيجي تطور نفسك في مهاره، طور نفسك في مهاره زي المواقع الالكترونيه. ما تروحش تطور نفسك في مهاره زي الطباعه مثلا. انا عارف ان ممكن في ناس لسه بتقرا، بس الاعم والعصر بتاعك محتاج ده، هو ده الذكاء. طيب انا لو جيت اتكلمت على مثل زي الصحافه، طب ما انا مثلا واحد بحب الصحافه، خلاص اتعلم الكتابه بشكل صحيح واكتب على المواقع الالكترونيه. لو انا واحد عايز اعمل اعلانات، ما ينفعش دلوقتي اروح اعمل اعلان للناس في الشارع، لا، هو دلوقتي الاعلانات بقت كلها الكترونيه، سواء على مواقع التواصل الاجتماعي او على القنوات المهتمه بالمواضيع بتاعتي. فانا لازم ادرس التسويق الالكتروني. لو انا مثلا عايز اسافر بلد معينه، ما ينفعش انا هروح اقول ان انا هسافر البلد دي وهتكلم العربيه، لا، ما هو الدوله دي غالبا اجنبيه، فانا لازم اتعلم لغه الناس دي وادرس كل حاجه فيها عشان اقدر ان انا اسافرها. بعد كده ممكن اتكلم على الامكانيات او الظروف المحيطه. مثلا انا لو عايز اقدم في شركه معينه، طب انا محتاج ايه؟ محتاج مثلا يبقى معايا سكيلز معينه ودي اتكلمنا عليها. محتاج مثلا يبقى شكلي كويس، هنزل اجيب حاجه كويسه البسها في المقابلة. محتاج مثلا ان انا ادرس الاسئلة اللي بتتسأل في الانترفيو ده، لازم برضو اذاكرها كويس. طيب ايه الشركات اللي انا محتاج اقدم عليها؟ ببتدي اعمل اعلانات في حتت كتير، والحتت اللي تجيلي يعني ما ينفعش اقدم في حتة واحدة، لازم اقدم في كذا حتة، بحيث لو جالي مثلا قدمت على 10 اماكن جالي منهم 4 هتقبل في واحدة. ما ينفعش ان انا اقول هقدم واحدة وما اتقبلتش خلاص، لا. انت شوف، احنا دلوقتي عملنا دراسة جدوى في المواضيع كلها، قدرنا نحدد الحاجات اللي محتاجها عشان اشتغل او اطور نفسي، وايه الظروف المحيطة، وايه الاحتمالات للنجاح او الفشل، وبرضه حطينا احتمالات كتيرة ان انا ممكن انجح ان انا قدمت في كذا حتة، بحيث ان انا لو اترفضت في دي اتقبل في حتة تانية. فينفعش دلوقتي ان انا اقول ان انا ما ينفعش انجح او اثق في نفسي. واحنا دلوقتي لازم نحمد ربنا. يعني مثلا لو جينا اتكلمنا على السنين اللي فاتت او القرون اللي فاتت، ما كانش فيه وسائل التعليم بالدرجة السهلة دي. يعني انت دلوقتي مش محتاج تروح تدفع كورس قد كده عشان تتعلم مهارة معينة. دلوقتي لو جيت فتحت اليوتيوب او فتحت الساوند كلاود او فتحت اي كورسات عالمية، هتقدر تلاقي اللي انت عايزه. وعلى فكرة كل ده مجانا، يعني انت ممكن تتعلم مهارة معينة وانت قاعد في بيتك. انت كل اللي انت محتاجه موبايل، وده مع كل الناس، او كمبيوتر ونت، وتفتح اللي انت عايزه. يعني انت ما عندكش حجة ان انت ما تثقش في نفسك. ما ينفعش دلوقتي تقول ده ناجح، ده اصله مثلا مولود وفي بقه معلقه دهب، ما ينفعش الكلام ده، لان انت كده كده مش هينفع ان انت تغير الظروف بتاعتك الا لو عملت حاجه.
اما لو ما عملتش حاجة هتفضل زي ما انت وهو هيفضل ناجح عنك. وعلى فكرة انا زي ما قلت لك من شوية، ما ينفعش تعمل مقارنة بينك وبين شخص تاني. انت مثلا ربنا اداك الحاجة دي وما اداهالوش، واداله حاجة وما اداهالكش، فينفعش. ربنا دايما بيوزع الارزاق صح، لكن الرزق 3 انواع. النوع الاول اللي انت بتاخده بدون ما تطلبه، وده مثلا زي اتكلمنا على اهلك مثلا. النوع التاني اللي انت لازم تجتهد عشان توصله، زي اللي انا بشرحه دلوقتي في الفيديو ده. النوع التالت اللي انت مهما اجتهدت مش هتوصله، وده النوع اللي ربنا مش كاتبه لك. فاحنا بنسعى في حياتنا عشان النوع التاني، كده كده النوع الاول مكتوب لك. وعلى فكرة اي انسان عايز ينجح في حياته محتاج دايما مثل اعلى ليه. يعني زي ما قلت لك من شويه، ما ينفعش تروح تقعد مع ناس سلبيه وتقول لي هنجح، استحاله. استحاله، لازم تقعد مع ناس ايجابيه. طب انت في حاله ان انت كل المحيطين بيك سلبيين تعمل ايه؟ روح اتفرج على فيديو تحفيزي. عندك دكتور ابراهيم الفقي الله يرحمه فيديوهاته ماليه اليوتيوب، تقدر تفتحها وتشوف الفيديو اللي انت محتاجه، وشوف هو هيحفزك قد ايه. على فكرة الراجل ده كانت ظروفه صعبة جدا وهو قدر ينجح ويوصل للمرحلة اللي هو فيها دي ويحفز الناس. يعني هو ده حتى صدقة جارية ليه لحد النهاردة، ان هو ممكن يحفزك ويخليك تعمل حاجة انت كنت فاكر ان انت مش قادر تعملها. محتاج ان انت تصلي وتقرب من ربنا اكتر. يعني انت لو حاسس ان انت بعيد عن ربنا صلي، بس لازم ان انت تكون متوكل عليه مش متواكل. يعني لازم تعمل نفس الخطوات اللي انا قلتها لك دي، وانا باكد لك وثقة في الله ان شاء الله ان انت هتنجح. انت عمرك ما هتتعب ومش هتنجح. وعلى فكرة انت رزقك لو ما خدتوش في الحاجة اللي انت عايزها هتاخدها في حاجة تانية. الرصيد عند ربنا ما بيروحش. فاوعى اوعى تيأس من المجهود اللي انت بتعمله. وممكن تتعب كتير وتتعب كتير وتتعب كتير وما تلاقيش اللي انت عايزه، وتلاقي حاجة انت مثلا ما كنتش متوقعها جت. هتقولي طب ما انا بلاقي ناس كتير ممكن يبقوا مثلا سعوا كتير في حياتهم وما وصلوش. عايز اقولك ان هو ما اخدش بكل الاسباب. يعني الاسباب اللي انا بقولها لك دي، مثلا هو ما كانش متوفر ليه مثلا النت، ما كانش متوفر ليه ان هو يتعلم مهارة معينة، ما استثمرش بنفسه، كسل زمان، ففضل محافظ على نفس الوظيفة اللي هو فيها دي وما رقاش نفسه. في الحقيقة انا زي ما قلت لك، ونقطة مهمة جدا في الفيديو، ان انت ما ينفعش تبقى صاحب مطبعة جرايد وتفضل تتوقع ان انت مثلا كنت شغال في السبعينات او الستينات ولحد دلوقتي بتحقق ارباح. استحالة، لان الزمن اتغير. فانت لو ما طورتش نفسك خلاص انت مبيعاتك هتقل. لذلك زي ما شرحت لكم قبل كده في فيديو فات، اما شركة كودك كان عندها مشكلة ان هي في الثمانينات كانت مش عايزة تطور نفسها. اتعرض عليها الكاميرات الرقمية، بس عشان شركة كودك كانت هي التوب ما كانتش متوقعة ان الموضوع هيوصل لمرحلة ان هي تفلس. واستثمرت فلوسها اللي كانت معاها في حاجة ما أفادتهاش، استثمرتها في الإعلانات العادية، ما استثمرتهاش في ذاتها. وده اللي أنا كنت بقوله لك في بداية الفيديو، أنت لو استثمرت في ذاتك ده بنى للمستقبل. هي كان معاها فلوس بس ما استثمرتش في ذاتها، ما تحاولش تطور أجهزتها. لذلك شركات زي سوني وسامسونج كل ده عداها، وحاليا ان شركة كودك افلست. استفادوا ايه صحابها بالفلوس اللي هم استثمروها؟ خدوا ربح قريب، لكن الربح البعيد راح عليهم. عشان كده ما تقولش انا تعبت وما نجحتش. طب ما هم تعبوا برضو ما نجحوش، لكن هي الفكرة كانت ذكاء ودراسة. هم ما حاولوش يطوروا من نفسهم لذلك وقعوا. وهو الفكرة كلها ان في منافسة. لكن هل ده معناه ان هم وقعوا؟ طب ما عندك مثلا زي شركة نوكيا. نوكيا كانت هي التوب في اول الالفينات، بس بعد كده شركة سامسونج والايفون كل ده عداها. ليه؟ لان نوكيا برضو اتعرض عليها التليفونات التاتش وما امنتش بيها، بس بعد كده التليفونات التاتش هي اللي احتلت السوق. بس بعد كده شركة نوكيا حاولت تطور من نفسها وحاليا بتنزل موبايلات. يعني برضو انت لو لحقت نفسك مش هتقع خالص. بس العنصر الأساسي وفعلا العمود الفقري لأي حاجة بعد الإيمان بربنا هي الثقة بالنفس. حتى لو وقعت شوية، مفيش حد بيفضل ناجح طول حياته. حتى لو وقعت شوية ثقتك بنفسك هترجعك. فانت الفكرة كلها والخلاصة من الفيديو ده ان انت لو عندك ثقة بالنفس هتقدر تعمل اي حاجة، عندك ايمان بقدراتك هتقدر تعمل حاجة. طب واحد فيكم دلوقتي هيفكر بعد ما يسمع الفيديو ده هيقولي طب انا استفدت ايه من كل اللي انت بتقوله ده؟ هقولك ان انت استفدت حاجة واحدة بس، ان انت الاساس عندك هو ان انت تثق في نفسك.
يعني انت بالنسبة لك لو كل يوم اتعلمت حاجة صغيرة هتوصلك لحاجة كبيرة بعد فترة. يعني ما ينفعش تقول ايه ده، دي حاجة بسيطة النهاردة، طب ما الحاجة البسيطة مع الحاجة البسيطة بتبقى حاجة كبيرة، احسن من ان انت ما تعملش اي حاجة. يعني تخيل مثلا شاب اتخرج وحاول كتير وسعى وما وصلش لأي حاجة، جه على سن مثلا الحاجة و30 لقى نفسه مثلا ما اشتغلش وكل اللي حواليه وصلوا. طب هل اللي حواليه دول وصلوا عشان هما مثلا معاهم فلوس، ولا عشان هما مثلا شاطرين بس؟ لا، في الحقيقة ان هما كان عندهم ثقة بالنفس. الشطارة والفلوس ما بيوصلوكش اللي انت عايزه، بدليل ان ناس كتير جدا معاها فلوس وما بتوصلش، وفي ناس شاطرة وما بتوصلش، بس في ناس عندها ثقة بالنفس ومعاش الاتنين الأوائل وبيوصلوا. لذلك انت لازم تفكر في كلامي كويس جدا، ولعل كلامي ده يبقى رسالة ليك ان انت تغير من حياتك. ولو انت شاب لسه صغير في ثانوي او في بدايات الكلية، حاول تستثمر وقتك، حاول تستثمر الوقت اللي انت فيه في اجازة نص السنة او في اجازة الصيف وتعلم مهارة جديدة. اما تتخرج هتلاقي نفسك في سباق ما بين ان انت عايز تؤدي الخدمة العسكرية بتاعتك، او ان انت بعد كده هتلاقي نفسك مفتوح لك مجالات. لان انت لما تبقى في الكلية بتبقى محدودة قوي عليك المجالات بين دراسة وامتحانات وبس، لكن بعد كده بتلاقي حاجات كتير قوي. انت ممكن تبقى متخرج من كلية بتلاقي نفسك اشتغلت وظيفة تانية. هل ده معناه ان انت هتحبط؟ لا، انت ممكن تشتغل اللي انت عايزه لو انت عايزه. حتى لو انت معكش الماديات الكافية ان انت تعمله، هتقدر تعمله بعد ايمانك بربنا، ثقتك بنفسك، واستثمارك في نفسك. وعلى فكرة انت ممكن مثلا تبقى اتخرجت واديت الخدمة العسكرية وعدى فترة من عمرك ما عملتش حاجة، وواحد ما كانش عنده الخدمة العسكرية دي واشتغل على طول وتعدي. في النهاية الحياة مش سباق، أهم حاجة إن أنت أما تبقى عايز تعمل حاجة وعايز توصل لها لازم تسعى لها، لأن أنت عمرك ما هتنتزع أو تاخد أي حاجة أو توصل لها بدون تعب. مفيش حد بيتعب وما بيوصلش، أهم حاجة يبقى عمل كل الحاجات اللي أنا قلتها في الفيديو. لكن في حد ما بيتعبش وما بيوصلش. وعلى فكرة الحاجة اللي بتيجي من غير تعب بتروح بسهولة. لذلك احيانا الرحلة اللي انت بتاخدها في وقت ان انت عايز توصل للحاجة بتبقى افيد لك بكتير من بعد ما توصل. عشان كده دايما كل فترة حاول تخلي عندك هدف مختلف، هدف قريب المدى وهدف بعيد المدى. احيانا بعض الناس اما بيوصلوا لاهدافهم اللي هم حطوها بيقفلوا على كده، لان هم مبقوش حطوا اهداف بعد كده. لذلك دايما حاول تسمع فيديوهات تحفيزية وتطور من ذاتك كل فترة وفترة. اتمنى الفيديو ده يبقى مفيد ليك، تبقى سمعته للاخر. شكرا جدا يا جماعة على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.